بمناسبة احتفال مملكة البحرين بأعيادها الوطنية، استقبل حضرة صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى آل خليفة عاهل البلاد المفدى حفظه الله ورعاه هذا اليوم في قصر الصفرية الشاعر محمد هادي الحلواجي، الذي تشرف بتقديم ديوانه الشعري الحمديات إلى جلالته، حيث تضمن الديوان جميع القصائد الشعرية التي ألقاها في جلالة الملك المفدى في مختلف المناسبات. وعرب حضرة صاحب الجلالة حفظه الله عن شكره وتقديره للشاعر محمد الحلواجي، وأشاد بالجهد الذي بذله في إعداد هذا الديوان الشعري القيم ومحتواه من قصائد وطنية مميزة. كما أثنى جلالته على قدراته في مجال الشعر وتفاعله مع كافة المناسبات، وعلى تجربته الشعرية الثرية باعتباره من الشعراء المتميزين بقصائده الوطنية المعبرة، متمنيا جلالته له دوام التوفيق في أعماله الشعرية القادمة، معربا أيده الله عن فخره واعتزازه بأبناء البحرين من الشعراء والأدباء وعطائهم وإسهاماتهم في إثراء حركة الشعر والأدب في مملكة البحرين. ورفع الشاعر محمد هادي الحلواجي أسمى آيات التهاني والتبريك إلى المقام السامي الكريم لجلالة الملك المفدى بمناسبة العيد الوطني المجيد وذكرى تولي جلالته مقاليد الحكم. زين الحروف، زين الحروف وزين الشعر والكلم، وزين كل جميل خطه قلمي. غنيت باسمك أبياتا مضمخة بالطيب، إذ حرفها للمكرمات نمي. إياك أعني بها، إياك أعني بقول لست أكتمه، فطيب ذكرك عبق الورد في الأكم. أحلى من الشهد عندي، حيث أن به خمر الحروف التي أجلو بها ألمي. لولا مهابتكم عندي لما اقتصرت هذه الحروف على الإيقاع والنغم. لولا مهابتكم عندي لما اقتصرت هذه الحروف على الإيقاع والنغم، ولا اكتفيت ببحر الشعر منبسطا به البسيط الذي يحلو بكل فمي. أطلعت شمس حروفي من دجنتها، فأشرقت باسمكم كالنار في علمي، ودبت الروح في أرجاء قافيتي كما يدب دبيب البرء في السقم. أنت الذي في المعالي حزت ذروتها، متوج بالعلى الموسوم بالكرم. وأنت من لم تجد إلا بمكرمة، ولم تقل غير خير القول والحكم، ولا تأخرت يوما عند مسألة من طالب حاجة أو مملق وضم. أحييت بالجود ربعا أنت عاهله، ومن أتاك بأمر قط لم يضم. تعودت كفك المعطاء، إن قصدت ألا تجود سوى بالعارض العرم. كأنها وهي تهمي ديمة هطلت بوابل الخير منها الطالة الديم. تعطي القريب كما تعطي البعيد، ولم تزدد سوى بعطاء غير منصرم. يا سيدي، إن عندي بعض قافية أكاد أكتمها خوفا من التهم. وقد علمت بأني غير مكترف إلا برأيك في بعد وفي أممي. هذه عصايا التي ما زلت أحملها من أول الشعر قبل الشيب والهرم. من يوم جد حفص والأيام شاهدة بأن لي مأرب في الخير لم يلم، ولي مآرب أخرى غير خافية على اللبيب الذكي العاقل الفهم. أمشي بها وهي عندي ليس متكئا، لكن بها أحتمي من زلة القدم. لم أسع فيها سوى بالخير محتسبا، ولم أهش بها يوما على غنمي. لم أسع فيها سوى بالخير محتسبا، ولم أهش بها يوما على غنمي. حتى إذا ضاق بي أمر لجأت إلى حياض جودك كي أروى من الشبم. فلم أجد منك إلا فيض مكرمة، فنفحة منك تروي غلة النسم. أما عصاي فقد ألقيتها ليروا بأن سحرهم ضرب من الوهم.
ألقيتها لا لكي تقتات ما صنعوا، لكن أميز بها دري من الفحم. وها أنا اليوم والخمسون قد ذهبت وألحقت أربعا تمشي بلا قدمي، أمشي الهوينا وإيدا غير مضطرب، ولم تشب من حروفي نغمة الحلم، ولم أزل أتباها باسمكم أبدا في كل محتفل في كل مزدحم. أنتم ربيع حروفي وهي دائمة الإزهار في القر أو في حمأة الضرم. ما شاب شعري ولا شاخت حروفي إذ إكسيرها ذكركم في غيهب الظلم. أنتم سناها وأنتم نور بهجتها، والله لولاك لم تنطق ولم تدمي، ولا تحركت فيها قيد أنملة في لجة الحرف أو في مهمه الهمم. تزداد بشرا إذا حطت بساحتكم وترتقي كارتقاء النجم في السدم. يا سيد الشعر، إن الشعر مفخرة للمرء إن لم يحد عن خطة القيم، وإن بقى دعوة للخير صادقة وحافظا لعهود الناس والذمم. وذكر كل جميل منكم سمة بها يفاخر شعري كل متهم. تجمل الشعر منكم إذ نطقت به، ولم أصخ لكلام الحاسد البرم، ولن أصيخ سوى للخير متبعا فيها خطاك التي تفضي إلى السلم. فاسمع فدتك أبا سلمان قافية قد طاولت في ذراها أرفع القمم، دانت لكم بجميل منك متصل وبادرت للعلا تسعى بلا سأم. كأنها وهي تتلى في محافلكم ضرب من السحر لا ضرب من الكلم. وما تكلفت فيها لحظة أبدا، ليس التكلف من طبعي ولا شيمي. عفو البيان يجيء الشعر منتظما كأنه اللؤلؤ المنضود في النظم. إليك يا سيدي جاءتك صادعة بالحب، لم تقترف شيئا من اللمم. دمتم ودامت بك البحرين عامرة يرف بيرقها يرف فيها لواء الشكر والنعم. ودمت يا سيدي عنوان نهضتها، ودمت بيرقها المنصور في الأمم، ودمت بيرقها المنصور في الأمم. السلام عليكم.